عزيزي المشاهد رقم واحد، أنت الآن على موعد مع معلومة في فيلم. معلومة فيلمنا النهاردة عن بيليه الجوهرة السمراء. قبل ما نبدأ لايك واشتراك وشير. بيبدأ فيلمنا بافتتاح مونديال كأس العالم سنة 1970 في العاصمة المكسيكية مكسيكو بين البرازيل وإيطاليا، ومع أول لحظة بنشوف فيها بيليه واقف في أرضية الملعب بيسترجع ذكرياته. وطبعا بنشوف قد ايه بيليه عنده شعبية جارفة، وبيشوف بيليه الآلاف اللي بيهتفوا باسمه، وبيفتكر الصعوبات اللي مرت بيها بلاده تحت الحكم الدكتاتوري. بتاخدنا السنين وترجع بينا العام 1940 في البرازيل اللي كانت عبارة عن دولة مغمورة محدش يسمع عنها، وأسرة بيليه كانت أسرة بسيطة جدا. جده كان حطاب وأبوه كان لاعب قدم اسمه دوندينهو. بنرجع للحاضر وبنشوف أعظم لاعب في التاريخ تحول لعجوز ستيني ساند على عكازه علشان يوصل للكرسي المتحرك، وبنشوف معاه صندوق تلميع الجزم باين انه قديم جدا. بتحكي اخته سر الصندوق ده وتقول ان لما ابوها اتصاب وما بقاش يلعب كوره وطبعا مفيش فلوس، ساعتها بيليه كان طفل، رغم كده نزل الشارع واشتغل في تلميع الجزم في شوارع البرازيل. وفي سنة 1956 بيليه كان عنده 16 سنة، وابوه شاف موهبة ابنه في الكورة وشاف فيه مستقبل البرازيل، وبعدها بمفيش طلع على اختبارات نادي سانتوس لكرة القدم. مسؤول الاختبارات في نادي سانتوس بيقول كل يوم كان بيجيلنا أكتر من لاعب شايف نفسه نجم العالم، وطبعا محدش كان بيكمل. لكن بيليه من أول يوم اختبارات زي ما بنقول ما يختلفش عليه اتنين. بيحكي زميله السابق دورفال بيقول كانت شخصيته قوية جدا، مش بيخاف. أول يوم دخل وكأنه بيلعب معانا من سنين. طبعا هو قدم كتير لنادي سانتوس، مش بس كده لا، بعدها بسنتين بس تم استدعائه عشان يمثل بلاده وانضم لمنتخب البرازيل للمشاركة في كأس العالم نسخة 1958 في السويد. الصحافة ساعتها قالت انه ده لسه شاب صغير مش هيستحمل ضغط ومسؤولية كأس العالم، والكلام ده لوحده ضغط على بيليه. لكن بيليه سافر فعلا، ولسه بيقول يا هادي ضرب رقم قياسي كأصغر لاعب يشارك في كأس العالم. وبالمناسبة أكبر لاعب شارك في كأس العالم هو حسام الحضري. المهم بيليه ساعتها كان أول مرة يخرج من البرازيل، كان فاكر البرازيل مشهورة وليها شعبية، لكنه اتفاجئ بعكس ده في السويد. البرازيل بعدها لعبت كام ماتش كده مش مهم نقولهم، بس هي صعدت يعني. وتعال نروح بقى ليوم ماتش البرازيل وويلز ربع نهائي كأس العالم. مش هنتكلم كتير، الماتش طبعا كان صعب جدا، بس الحلو في الموضوع ان بيليه هو اللي بيسجل هدف الفوز. فرحة جنونية في المدرجات ومعاها اعجاب شديد من الاوروبيين نفسهم لبيليه الشاب. المهم مفيش كام يوم وبيبدأ نص النهائي بين البرازيل وفرنسا، وبيقدم بيليه مباراة عمره، الأول في الثاني في الثالث، رايح فين؟ الرابع الخامس، ويخلص الماتش 5-2 للبرازيل. بالمناسبة بيليه جاب هاتريك، يعني 3 اجوان. بيليه بعدها كسب احترام أوروبا كلها، ما بالك بقى بحب البرازيليين نفسهم لبيليه. البرازيل عزيزي بقى يتعمل لها حساب، يا عزيزي البرازيل بقت مشهورة، كل ده بفضل بيليه ورفاقه. ومن غير كلام كتير بيبدأ نهائي كأس العالم 1958 بين البرازيل والسويد. لسه مفيش، الفريق بيسخن، هوبا السويد بتجيب الأول. طبعا كان صدمة للكل، تفكير كتير ايه اللي هيحصل. اللي حصل ان بيليه جاب الأول، يسكت؟ لا، جاب التاني. السويد تسكت؟ تسكت عادي، يعني تاخد تالت ورابع وخامس كمان. مش هعرف اوصف لك ايه اللي حصل بعد ما الحكم صفر نهايه المباراه. تخيل عزيزي المشاهد شعب كامل بيفرح. المهم بقى بتبدا تتغير حياه بيليه للاحسن، ومع ان بيليه لون بشرته اسود وفي الوقت اللي فيه عنصريه ضد البشره السمراء، الا ان بيليه الوحيد اللي محبوب من البيض والسود. بتمر الايام والجوهره السوداء بتنور اي مكان هي فيه، واكبر دليل على ده نادي سانتوس اللي تحول تماما من نادي مغمور الى اشهر انديه البرازيل. وطبعا رفض نادي سانتوس عروض ضخمه في محاولة الاحتفاظ بالجوهرة. طبعا شاب لسه عنده 19 سنة ولسه طماع أكتر، لسه مش مكتفي، لسه عاوز يكمل. بقى فتاك وهجام وحش كاسر زي ما انت عايز تقول يعني عندك مثلا من 1957 ل 1961 سجل بيليه 355 هدف. نرجع سكه كده للحاضر ونشوف مشهد من اجمل مشاهد الفيلم، بيليه واصحابه اللي فضلوا مع بعض لحد ما عجزوا سوا، بيفتكروا بقى ايام المجد، ايام ما كانوا كابوس العالم في كرة القدم لاي حد بيفكر يخش معاهم في منافسة. كمان بيفتكروا مع بداية الستينات ازاي تحولت البرازيل من دولة زراعية مستهلكة الى دولة صناعية منتجة، ده بفضل الجوهرة بيليه. هتقول لي ازاي فرد واحد في عمره يعمل كده؟ مش هنطول كتير، تعالى. بيليه بعد كاس العالم كسب شهرة عند اوروبا والعالم كله،
مش بس كده، فوز البرازيل بكاس العالم واللي من وقتها بقت دولة مصدرة للمواهب. كمان بيليه كان نجم البرازيل الأول وأشهر واحد عندهم، ومع دخوله كمان في أدوار تمثيلية وشغل الإعلانات، وتم تتويجه بشكل رسمي كمالك لكرة القدم البرازيلية. وفي سنة 1964 يحصل انقلاب عسكري على الرئيس، وساعتها اتشكلت برازيل جديدة والحال بقى غير الحال. الفرحة اللي عاشتها البرازيل اتنست، وبدأت الحروب الأهلية وأعمال الحرق والتخريب، وزي ما تحب تقول قول. المهم حبت الحكومة الجديدة تستفيد من بيليه وتدخله السياسة عشان تكسب الشعب، لكن بيليه رفض وقال إني ملوش في السياسة ومشغول في كرة القدم. فضلت بقى البرازيل تعاني تحت الحكم الديكتاتوري لحد ما اتعودوا على كده خلاص. وفي الوقت اللي الشعب فيه بيتأقلم مع الموقف، بيليه حب يتأقلم مع الطبيعة ويتجوز. وفعلا مع أول علاقة مع حبيبته روز حاول بيليه إنه يخلص الصفقة ويتجوزه، وكان بيحاول يرضى أبوها، وكان بيقول له بهزار كده لو حبيت ألمع لك الجزمة أنت تؤمر يا عم. وفعلا ابو روز وافق واتجوز بيليه من حبيبته روز، لكن بمرور الايام بقى واضح عليهم عدم التفاهم، وكمان بيليه زادت مشغولياته ومفيش وقت انهم حتى يقعدوا مع بعض. وضيف على كده كمان شهرته، وان كمان ليه معجبات كتير جدا، وده طبعا كان بيضايق روز جدا، والكلام الكتير اللي بيتقال ان بيليه بقى ماشي في سكه شمال. المهم تعدي الايام، وفي 1966 كاس العالم في انجلترا، واول مباراه للبرازيل ضد بلغاريا. منتخب بلغاريا بقى فهم اهميه بيليه في المباراه، وقدر يتعامل معاه كويس جدا، وبتدخلات عنيفه جدا بيليه كان شبه معدوم. لكن في الاخر البرازيل بتكسب 2-0 بصعوبه جدا، وتروح تلعب تاني ماتش ضد المجر، لكن للاسف بتخسر البرازيل الماتش ده 3-1، وما فضلش اي فرصه غير انها تكسب البرتغال. لكن للاسف ده ما حصلش، وخسرت من البرتغال اخر فرصه للتاهل. بعد الفشل ده بيقرر بيليه اعتزال كره القدم، لكن بعد اقناعه يكمل فعلا تراجع بيليه عن قراره. في البرازيل بقى كان لسه احوال البلد زي ما هي، اعمال الشغب شغاله، المظاهرات كل يوم، والجيش في الشارع، والحروب الاهليه مستمره. خليك مركز عزيزي المشاهد، ده كله بيوضح لك ازاي بيليه كان مؤثر مع بلاده، ولسه هنكمل باقي الحكايه. اتاكد انك عامل اشتراك. المهم في 1969 كان حدث مهم جدا في العالم كله، هو موعد وصول بيليه للهدف رقم 1000 في مسيرته الكرويه. عام 1970 لنسخة كأس العالم في المكسيك، المباراة الأولى للبرازيل في دور المجموعات ضد تشيكوسلوفاكيا، تفوز البرازيل برباعية مقابل هدف واحد. بيليه في الماتش كان بيعمل تسديدات خيالية ومستواه راجع زي الأول، ومباراة في الثانية وهدف ورا هدف، وكل مباراة بتفوت بيقرب بيليه بلاده للفوز أكتر وأكتر. وتيجي مباراة نص النهائي بين البرازيل والأراجواي اللي حطم حلم البرازيل سنة 1950 وخد منهم اللقب وعلى أرضهم. بتبدأ البرازيل بمستوى ضعيف ومعنوياتها صفر، وأراجواي بتسجل الأول، البرازيل ترد بالتعادل، ثم الثاني في الثالث. وصلت البرازيل للنهائي ضد إيطاليا. بص عزيزي، صعب أحكي لك اللي حصل في الماتش ده محتاج حلقة لوحده. في الآخر أحب أقول لك خبرين، واحد حلو والتاني مش حلو. الخبر الحلو إن البرازيل كسبت كأس العالم. الخبر الوحش إن بيليه مش هيلعب كأس عالم تاني، علشان ينتهي فيلمنا مع بيليه وهو قاعد على كرسيه المتحرك وهو حاطط صندوق التلميع على رجله وبيطبل عليه. وفي النهاية يا ريت تكون استفدت أي شيء من حياة بيليه. أنا عن نفسي أهم درس اتعلمته من الجوهرة هو الاعتزاز بالماضي، رغم إنه كان بيلمع جزم إلا إنه كان فخور ببدايته. اوعى تخاف من شخصيتك أو شغلك أو كلام الناس، استمر في طريقك حتى النجاح. في النهاية لو أنت استفدت أي حاجة انزل اكتبها لنا في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك واشتراك وشير. سلام.